بكم، مرحبا بكم، معكم مول الطربوش. الفيديو ديال اليوم غتكون خفيفة ظريفه، عندها علاقة مع واحد l'observation اللي لاحظت بزاف في هاد السنوات الاخرى، في هاد l'immigration الجديدة اللي كاينه في مونريال. في السنوات الاخيرة نسبه الطلاق ارتفعت بزاف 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 في الاوساط ديال الجالية المغاربيه. بغيت غير نعطيكم واحد l'angle de vue ديالي انا personnellement، ربما يفيدكم ملي تكونوا في هذا الواقع هذا، ملي تكونوا في هذا المشكل هذا. راكم ملي تزوجتوا في المغرب، تزوجتوا في الجزائر، تزوجتوا في تونس، تزوجتوا في واحد المجتمع اللي كتميتريزيوه، يعني كتميتريزيو les codes ديالو، كبرتوا فيه، le cadre de référence ديالكم واحد بجوجكم، يعني ما عندكمش ديك la pression ديال la société. كتجيو لهنايا في السنوات الاولى، راه الله يحسن العوان، الله يحسن عوانكم صراحه. السنوات الاولى ملي كتكونوا كل واحد فيكم جايين بالعقليه ديالو، واخا راكم مجوجين ومتفقين وكل شيء، ولكن هنايا راه كتعيشوا l'immigration de façon individuelle، يعني كل واحد كيعيش l'immigration ديالو بالطريقة ديالو. والزوج ديالكم ولا الزوجة ديالكم تعرفتوا عليها في واحد المجتمع اللي نتوما كما كنقولوا ما تحطيتوش في واحد la pression كما هذه اللي غتحطوا فيها هنايا. donc ما كتعرفوش الزوج ديالكم، ما كتعرفوش الزوجة ديالكم في هاد la pression هادي وفي هاد الظرف هذا. يعني كتجيو لهنا كتكتشفوا ازواج جداد، كتكتشفوا واحد réaction جديده، واحد التفكير جديد، واحد النظرة جديدة للحياه. انا اللي غنصحكم بها، قبل ما تجيو لهنايا ديروا واحد ال contrat قبل ما تجيو. شوف انت ما حدكم باقيين في الحب وفي الغرام، قولي ليه ويقول لك 5 سنين الاولى ما كايناش l'option ديال الطلاق، نتقاتلوا، نضاربوا، نتخاصموا، نتشاموا، n'importe quoi، mais l'option ديال الطلاق ما تكونش عندكم في ديك 5 سنين الاولى. لان الا جيتوا بهاد l'option هادي، انا نقول لك السنوات الاولى كلشي كيتفردق. في السنوات الاولى، العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، كيطراو مشاكل بزاف. يعني اللي ماشي بالضروري تقلبوا على شكون la faute ديال من ولا هذه هي ديال l'immigration. des fois كتخرج لك العيب ديال شي واحد اللي كيقول لك بنادم الا بغيتي تتعرف عليه تتسافر معاه. راه c'est la même chose الزواج. الزواج حتى هو راه حتى كتسافر مع الزوجة ديالك كتعرف على واحد الزوجة اخرى. لا ربما كنت تبقاو في المغرب وتعيشوا مع بعضياتكم غير في المغرب او في الجزائر او في تونس او في اي دولة فين غتكون تلاقيتوا وبنيتوا ديك العلاقة ديال الحب ديالكم وداك الزواج ديالكم، راه ربما ما طيحوش، ربما ما عمركم طيحوا في هذا الموقف هذا وهذه المواقف هذه اللي اليوم كتجيكم صعيبه. ولكن هاد السفر وهاد الهجرة اللي درتو واتفقتوا عليها بجوجكم، هذه الا كنتم متفقين عليها بجوج، اما الا ما كنتوش متفقين عليها بجوج هذيك فيلم اخر. ولكن partons de l'idée انكم متفقين بجوج، تجيو ودرتوه projet ديالكم de couple، وكتبدل عليكم الامور هنا وكيطراو مشاكل وكتبقاو تفكروا في l'option ديال الطلاق، وكيوليو يعني في اول مشكل كبير كتفرتكوا الجقله كما كنقولوا. انا نعطيكم هذه النصيحه: حيدوا هاد l'option هادي ديال الطلاق في السنوات الاولى، غير اتفقوا عليها وقولوا ما كايناش هاد l'option، à la vie à la mort، نشوفوا شي حل اخر، نتخاصموا، نتفارقوا، نتباعدوا، نعاودوا نرجعوا. en tout cas غير الا حيدتوا هاد l'option هادي من عقلكم، ربما ديروا le maximum de chances بين يديكم باش تنجحوا l'immigration ديالكم ensemble. هذه هي النصيحة ديالي، وهاد النصيحة راه كنعطيها بعد 22 عام ديال الزواج، وانا عارف علاش كنهضر.